نريد اعاده نشر و like وتعطينا رايك بكل. بطلنا بطلنا. اليوم عندنا شرع عن النكهات السحريه، طبعا بعد ما طورنا عليها. حيو انت مو بدي اذا كان اخذ عاصم. اولها سيء صحيح، عاد شو تقول هيجي؟ يعني بس ما قلت والله، بس حطيت. قلت هيجي. تعال دحي اولي على معتز، مستعد؟ ايه مستعد. وحياكم الله متابعينا وناسنا الطيبين. طبعا معتز جانا من الساهرون وراح ينطينا رايه بكل صراحه، ما اريد مجامله. إيه. واذا جام نزعل عليك. تنطينا رايك بالنكهه السحريه والذهبيه، واكيد تنطينا رايك بال finger. اول شيء نبلش بال finger بكل صراحه. ولي على القرمشه، ولي بس تسمع صوت والله عاشت ايدك. طيبة لو مو طيبة؟ طيبة. تستحق واحد يجي من بعيد. ونريد تعطينا رايك بالنكهه السحريه والذهبيه. حلوه، ذهبيه، ذهبيه، حلوه. وليش اخذت النكهات؟ فد شيء. تستحق واحد يجي عليها وياكلها؟ من بعيد. إيه بس مو ياخذها. مو ياخذها. تحياتنا لكم الكل. طيب ونريد تعطونا رايكم بال finger. شو اسمك؟ شو اسمك؟ يا وش فيك؟ والله العظيم طيبه. يلا يلا، لا لا، تعال طيب رايك. شو اسمك انت؟ سوالي. حسين وليد، تحياتنا لك والحج وليد. وانت؟ زي الصالح. زي صالح. اعطونا رايكم بالنكهات، طيبة ولا مو طيبة؟ والله العظيم طيبه. سددوا على الكاميرا. تنصحون الناس تيجي تاخذه؟ والله تصير الناس تجي من بعيد تاخذها والله. من بغداد. من وين؟ للموصل. من وين انت؟ من الساهرون. وانت؟ سهرون. اهل الساهرون يسهرون كثير عن صلاة الفجر، مو صحيح؟ صحيح. تحية خاصة لأهل الساهرون، تنصح أصدقائك من الساهرون يجون؟ نصيحة وتحياتنا لأصدقائنا بالساهرون، ننصحكم تجون علينا تاخذون finger وتجربون، وطبعا منو يتحمل المسؤولية؟ تحملون اثنينكم، ال finger إذا مو طيب لا تجون عليه تقولون حسين مو طيب، هاي عليكم. عليك. شو تحب توجه رسالة لأصدقائك؟ تنصحهم يجون ياكلون finger لو ما تنصحهم؟ ايه انصحهم يجون ياكلون من حسين. ما وتحياتنا. ياكل من حسين عمره خساره. تحياتنا لك على راسي والله، ونتشرف بيكم وكل طيب. يعني ال finger فعلا يستحق واحد يجي عليه من بعيد. والله من بعيد. وتحياتنا لكم. من بغداد للموصل. على راسي. من موصل للبصره. النكهة السحريه والذهبيه شلونهن؟